لسه ما جربتيش السندوتش ده؟ طب تعالى اقولك، لو بتحب الطعم المقرمش جربوا التورتيلا بالفراخ الفيليه، قشرة ذهبية مقرمشة وحشوة غنية، هتاكلوا لقمة وتطلبوا التانية على طول بالطعم اللي يجنن. انزلي بقى بربع كوباية من الزيت وحطي عليها بصلاية كبيرة متوسطة مكعبات، وقلبي فيها كده لغاية اما تصفر معاكي، وبعد كده انزلي عليها بنص كيلو من الفراخ البانيه متقطع مكعبات، وقلبي فيه كده لغاية اما ياخد الصدمة بتاعت الفراخ، وانزلي عليها بقى بملح وفلفل اسود، وكملي بقى تقليب فيه لغاية اما ياخد الصدمة كاملة. ابشري بقى جزراية وانزلي على الفراخ بتاعتنا، وده بيديها طعم ونكهة حكاية. وانزلي كمان بمعلقتين من البقدونس ومعلقتين من الشبت متقطعين قطع صغيرة، وقلبي فيه كده لغاية اما يتشرب المية بتاعته، وانزلي بقى عليه بتكملة البهارات وهي بابريكا وكمان بهارات مشكلة، واستمري بقى في التقليب. انا عايزة اقولك بقى ان الريحة لوحدها تحمسك انك تاكلي، والطعم حكاية ويشهد، وبجد تتبيلة الفراخ دي لوحدها تفتح النفس. استمري بقى في التقليب فيها لغاية اما تتشرب ميتها تماما، وانزلي عليها بقى باخر حاجة فصين من الثوم المهروسين، وقلبيهم بقى تقلبتين كده واطفي عليهم على النار. الاضافة الاخيرة دي اختياري، لو عايزة تعمليها اعمليها. حطيت كوباية من الجبنة الموتزاريلا وقلبتهم كده مع بعض. ولو عجبكم الوصفة دي ما تنسوش تشوفوا باقي الوصفات اللذيذة على القناة، أفكار كتير هتعجبكم. جربوها وقولولي رأيكم في التعليقات، بس راهن إنها تعجبكم. هتجيبي بقى العيش التورتيلا وهنزل طريقته على القناة، وطريقته سهلة جدا. ابدأي بقى افردي حبة كويسين كده على الرغيف بتاعك، وما تفرديش في الاطراف، في النص بس. بجد الخلطة لوحديها يا جماعة كانت تشهي. ابدأي بقى لمي الجناب بتاعتك ولفيه رول. بجد تورتيلا طرية والفراخ مستوية بامتياز. احلى سندوتش ده ولا ايه؟ لفي بقى بقية السندوتشات رول زي كده وحطيهم على جنب. هنعمل بقى ليهم خلطة مميزة هتديها الوش الذهبي والقرمشة بتاعتها. هاتي طبق بقى وانزلي فيه ببيضتين، وكمان ربع كوباية من الجبنة الموتزاريلا، وكمان معلقتين من الحليب، وانزلي بقى برشة من الفلفل الاسود ورشة من الملح، ورجيهم كده مع بعض. طبعا عايزة اقول لكم لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في اللايك والشير عشان ناس كتير تشوف الفيديو، وكمان اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. عايزة اقول لكم ان وجودكم معايا سر استمراري. انزلي بقى في طاسة بشوية زيت حلوين علشان السندوتشات بتاعتنا ما تلزقش. غمزي بقى السندوتشات اللي احنا عملناها في الخليط بتاع الموتزاريلا والبيض، وحطي على كل سندوتش جبنة موتزاريلا من على الوش. انزلي بقى في الطاسة اللي احنا سخنا الزيت بتاعها، وانزلي بالسندوتش قلبيه على كل جهة لغاية اما يتحمر ويديك اللون الذهبي. وهنكرر كل السندوتشات بتاعتنا بالطريقة دي. شايفين قد ايه مدينا اللون الذهبي، وكمان مدينا طبقة قرمشة خارجية بسيطة. انا عايزة اقول لكم ان انتوا مش هتكتفوا بواحد بس، لان الطعم بتاعه رهيب. والوصفة دي كمان للناس اللي بتحب تجدد اكلها. احنا كمان ممكن نستخدم الفراخ البايتة عندنا من قبلها بيوم، ونقطعها نساير او نقطعها قطع صغيرة ونشوحها زي التتبيلة دي بالظبط. طبعا لو عجبتكم الوصفة او جربتوها اكتبولي في التعليقات، وبجد شكرا للي بيشجعوني بيقدروا مجهودي.